ايش يا سرور؟ وين سيارتك؟ والله بعتها لزيكو المسحراتي. زيكو المسحراتي معه مصاري يشتري سيارة؟ حبيبي المسحراتي هذا وقته، خد على فطورية وعلى عيدية وعلى وجبة سحور وقرص معروك وسكبة من هون. لك بشو صفنات بدي امشي؟ خلص انت روح، انا بكره اشوفك، صار عندي شغل. يا نايم وحد الدايم. قوموا على سحوركن، قوموا. قوموا السحروا، قوموا. قوموا يلي ما بتدوموا. مين انت ولك؟ لك انت اللي مين؟ انا مسحراتي الحارة. ايه خلص ما بقى لك داعي، انا بسحر، بدي اروح على البيت. إيه لا يا انت اذكى واحد بالعيلة، انا اللي مسحراتي وانا بدي اسحر، ويكون بعلمك انا ابو غالب النس. لك اذا انت ابو غالب انا تنكه، يلا روح على البيت. امرك عمو امرك. يا نايم واحد دايم، قوموا لك. شو بدك؟ جاي فيك على السحور. ما في داعي، ما ضل سهران. يا نايم واحد الدايم. ايه خيو صرعتنا عنا اولاد صغار، انا ما بصوم. العمى بعيش بينك ضلالي. ومين قال لك بدنا نتسحر؟ نحن تضرب ما اغلظك. مين قال لك انا بدي السحر؟ انا مريض ما بصوم. وانت منو قال لك انا بده مين يفيقني على السحور؟ انا في مين يفيقني ومين يحط لي سحور. مالك شايفنا سهرانين؟ طيب اعطينا هيك شيء رغيف من عندك نسحره. ما ضلن عنا خبز. العمى باخت الحارة كلهم سهرانين، انا بفرجيكم. وقف معلم زكاتك. بدك تحط معلم؟ منوم. عملني انا بحب انام بعد الفطور. حط. اربط، طلع 10. بدك تكرم عينك معلم. وهلا فرجوني اذا بتحسنوا تفيقوا على السحور بدوني. انا بفرجيكم. ايه يا عمو. تفضل عمو. يا عمو مش صوص. هي سوى الحساب. وهي تمر هندي. تفضل يا حجي، امانه اشربي العيلة كلها. تفضل جاري. الله يرزقك جاري. الله يسلمك. سمعت اليوم شباب الحارة كلها سهرانين عندك، امانه شرب الكل. الله يرزقك جاري. نعم شو قصته هذا؟ ما فيه بالعادة يوزع سوس. هيك جيران صايمين بدهم هيك مسحيل، خرجكم الله لا يقيمكم. لك ليش ما حدا فيقني على السحور؟ العمى شلون هيك ما حسيت على السحور؟ حتى انت جاري. فكرت بس انا انت كمان ما حسيت؟ ما حسيت. امشي خلينا نشوف المسحر. امشي. نعم يضرب المسحر، ليش ما اجى فيقنا؟ العمى ريقي نشفان. ليش ما على السحور؟ عدوا، مو انتم ما بدكم؟ كل واحد صار يطلع مرشح شكل. اسمعوا شوي، اذا بدكم يانا فيكم على السحور بدي عيديه وهديه ووجبه فطوريه. يا اخي موافقين، موافقين لما يكون موافقين، موافقين لما يكون موافقين. ما عم بسمع. موافقين. يلا تيسروا البسوا بفيقكم.